السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، عزيزاتي المشاهدات، مرحبا بكم من جديد في القناة. آخر مرة كنا تحدثنا على إجراءات اللازمة من أجل البدء في البناء ديال المنزل ديالنا، وهضرنا على الإجراءات اللي كنديروها أولا يعني من أجل اقتناء الرخصة ديال البناء، ومن بعد منها الاشغال ديال لامبلونطاسيون اللي كدار او نيفو ديال لو تيران سويفون هذاك لو بلون بورناج اللي هضرنا عليه، ومن بعد منها على الاشغال ديال الحفر لي تيراسمون، ومن بعد منها هضرنا على الاشغال ديال الاساس اللي هي لي فونداسيون اللي كيكونوا يعني على شكل سميلات، وهادو لي في دو بوطو اللي هضرنا عليهم كيكونوا يعني او نيفو ديال الفونداسيون. ومن بعد منها هضرنا على السور ديال الاساس اللي كيدور على لا بيريفيري ديال المبنى ديالنا. ومن بعد منها هضرنا عاوتاني على لانستالاسيون ديال لي شيناج و لي لونغرين ديالنا اللي كيجي من بعد منهم كما قلنا انه كنديروا لو دالاج. وبهذا كنا عطينا واحد ان ريكابيتولاتيف على لي طرافو اللي كيداروا اون فونداسيون بليس لو دالاج ديالنا. حاليا دابا غادي نهضروا ان شاء الله على لي طرافو اللي كيداروا اون اليفاسيون. ليليفاسيون ديالنا كنبداو نورمالمون من الريد شوسي. هاو البدايه كتبدا ب لي بوطو. ديجا كانوا عندنا الحديد اللي كنا كنخليوه في لي زامورس لي فيل داتونت اللي هضرنا عليهم، اللي كيكونوا تقريبا طالعين اونتر 80 حتى 1 متر. وهي نورمالمون هذاك لو ريكوفرومون كيتحدد سويس ان فورميل. لو ديامتر ديال لي زارماتير كيتضرب في واحد لا كويفيسيون ديال الريكوفرومون كوم سا هي كتعطينا لا. المهم هذا كاين اون ديتاي، كاين حيت كاين افيك كروشي سون كروشي، كاين بزاف د الحوايج غادي كان الا بغيتو نهضروا عليها راه نهضروا عليها من بعد ماشي مشكل. كيكون ديجا لو فيرايور كيكون موجد لينا لو فيراياج ديالنا ديال لي بوطو سويفون البلون ديال البيطون ارمي. كيجيو ليكيب دو فيرايور كي انستاليو في هذوك لي في دو بوطو، كيقوموا بالربط ديالو بداش سكون ابيل لا ليغاتور افيك فيل داتاش كيربطوه. ملي كيتربط و كيتقاد مزيان ابري كيجيو ليكيب دو كوفراج لي كوفرار وكيبداو انستاليو في الكوفراج ديالهم بحيث انه خصو يكون ابلون، يكون يعني ميزان وهذا. و كيداروا واحد لي فيش و لي كونتر فيش من لي دو كوتي بور ستابيليزي هذاك الكوفراج بور غاردي هذاك لابلون ديالو. ولكن كاين واحد المساله اللي مهمه، هو المومون اللي بغاو نديروا لو كوفراج ديالنا خصنا نديروا واحد لي كالدون روباج اللي نورمالمون ستاندار بالنسبه للباسيمون كيداروا 2.5. بار كونطر بالنسبه لدوطر اوفراج بحال مثلا لي طرافو ماريتيم ولا هذا راه كيمشيو حتى 5 سنتيمتر، كيكون هذاك لونروباج 5 سنتيم، حيت او نيفو ديال لي زون ماريتيم كتكون لو طو دوطو دوكسيداسيون كيتسمى لوطو دوكسيداسيون كيكون تري زيلفي او نيفو ديال لي زون ماران. وهذا باش كاين نورمالمون هذاك الماء ديال اللي كيكون مثلا في البحر ولا هذا كيكون فيه لو سيل بزاف طالع، سكيفي فو بيان بروتيجي لي زارماتير ديالك. المهم هذا سان دومين اخر ديال الدومين ماريتيم اللي غنهضروا عليه ان شاء الله من بعد ان اوتر تيم. بالنسبه كما قلنا كنديروا لي كال ديالنا ديال لوروباج، كنوقفوا الكوفراج ديالنا صافي. ابري دابا اون فوا لو فيراياج اي ريسيبسيوني نورمالمون خص دابا كاين دو شوز. ملي كتكون كتبني المسكن ديالك خاص راه سي تو طافي ديفيرون بحال انه ملي كتكون خدام دون لو كادر ديال ان مارشي افيك ان اورغانيزم. هذاكشي ملي كتكون كتبني بالنسبه للناس اللي كيبنيو مساكن بحال دابا لا ريسيبسيون ديال الفيراياج ديال لي بوطو هادو ما كيداروش. ولكن بالنسبه ملي كتكون كتبني مثلا ان باتيمون بالنسبه دون لو كادر ديال هذا كيكون شاك ايطاب دو كولاج كدار ان ريسيبسيون. مثلا بالنسبه لي بوطو راه كيدار ريسيبسيون ديال الفيراياج ديالهم، هذاك بار ان بيرو دو كونترول
وعاوتاني بالنسبه لهذا لادال وهذا ولي بوت وهذا حتى هو لا ميم شوز كيدار لا ريسبسيون ديال الفراير والكوفراج، يعني شاك ايطاب كولاج كيدار. اما بالنسبه للباتيمون راه المهم جو سي با سي غار، حيت نورمالمون هذاك الانجينيور خصو يتخلص لا فيزيت، والناس صحاب الملك كييفيتيو هذوك هذوك البايمون هذاك الشيء سكيفي ما كيكونفوكيوش هذاك الانجينيور باش يجي يدير لا ريسبسيون ديال. بالنسبه للادار راه كدار، ولكن بالنسبه لي بوطو هادي جو بونس با كيدار، يعني ما كاين سميتو. دابا وصلنا للكولاج ديال البيطون. هنا دابا نورمالمون باش بور ايفيتي بحال هذوك لي زانسيدون اللي هضرنا عليه مثلا المره الاخرى اللي ديال لي فوندرومون ديال ديك الدار اللي طاحت في سباسه في السعوديه، خص تكون لا كاليتي في لي ماتيريو. ونورمالمون لو بيطون راه كاين 3 تيب ديسي اللي كيداروا بور لو بيطون. كاين دي زيسي اللي كيداروا او بريالابل قبل ما نديرو هذاك لا فابريكاسيون ديال البيطون نيفو ديال لا سونطرال ولا او نيفو ديال لو شونتي عندنا ملي كنا عندنا نورمالمون مالاكساج ديال البيطون سير بلاص. وكاين دي زيسي اللي كيداروا سير بيطون فري او كور ديال لو بيطوناج. وعاد باش كاين دي زيسي هادو هما لي زيسي التاتي اللي كيداروا بور ان بيطون ديرسي، يعني من بعد ما كيتكولا البيطون. انا نعطيو واحد ان بتي ابيرسي على هاد لي زيسي اللي كيداروا. بالنسبه لي زيسي اللي كيداروا على البيطون افون كولاج، نورمالمون كاع هذوك لي غرانيلا و لي كومبوزون ديال لو بيطون كيخضعوا لواحد لي زيسي، سوا بالنسبه لي زاغريغا وديك لي زاغريغا لو صابل لي غرافيت جي 1 جي 2 صابل كونكاساج، هادو كيخضعوا لدي زيسي اللي عندهم علاقه بلا غرانيلوميتري ديال لي غرانيلا، وعندهم علاقه بلا بروبروتي عاوتاني ديال لي غرانيلا. بحال كاين بحال دابا بالنسبه للصابل مثلا كندير السي ديال ليكيفالون الصابل اللي كيعطينا هذاك لا بروبروتي ديال الصابل. بالنسبه لي غرانيلا كنقدروا نديروا لي سي ديال لوس انجليس اللي كيدرسوه في اللابوراتوار اللي كيعطينا لا ريزيستانس ديال هذوك لي غرانيلا واش مزيان ولا لا. يعني هادو دي تيب دي سي اللي كيداروا على لي غرانيلا. وإلا كانوا نورمالمون حيت هذوك لي غرانيلا اللي غنخدموا بهم خصهم يكونوا دو بون كاليتي باش نخدموا بهم. ونورمالمون بحال دابا لو الصابل خصو يكون مغسول ان صابل لافي وهذا باش ديال البيطون كتكون مزيانه. بالنسبه للسيمون تما راه كيداروا دي زيسي في ليزين هاد السيمون. وبالنسبه لود كاشاج راه كاين واحد ليسي نورمالمون كيدار سير لود كاشاج باش كنعرفوا واش هو طبيعي ماء عادي ما فيش مثلا املاح ما فيش هذا. كنشوفوا يعني لو طو ديال لو سيل واش اللي كيكون بعض المرات حيت كيكون مثلا الماء ديال البير ولا هذا راه كيكون فيه لو سيل، ولا مثلا شي واحد يبغي يدير ايمالاكسي بالماء ديال البحر مثلا السمو اللي ما مزيانش فهمتيني ما خدامش هذا. الوغ كيف الماء خصو يكون ماء لود كاشاج خصو يكون ماء طبيعي، وكاين مواصفات اللي خصها تكون فيه. هادو بالنسبه لي كومبوزون ديال البيطون لي زيسي اللي كيديروا او بريالا بالنسبه لي كومبوزون ديال البيطون. بالنسبه كولاج ديال البيطون هذيك الساعه راه نورمالمون ملي كان المقاول ملي كيبغي يدير لو كولاج il fait appel à un laboratoire agréé اللي لو مون sur la béton la centrale كيدار ان بريليفمون يعني افون لو كولاج كيدار ان بريليفمون او كوم سا كان كي تيستي بعدا اول حاجه لا طومبيراتور ديال البيطون كيشوف شحال نورمالمون لا طومبيراتور العادي ديال البيطون انو دوا با ديباسي 30 سيلسيوس، ما خصهاش تكون فوق في 30. سينو او الا كانت فحالت الا كان مثلا كنكوليو دون ان طو شو دون ان كليما شو ولا هذا هذيك الساعه راه كيتقدر نزيدو مثلا الثلج ولا هذا كنزيدو هذاك البيطون باش ما تكونش عندنا واحد ليدغاتاسيون سيمون اللي كتكون ليدغاتاسيون سيمون اللي كنطالع بزاف كيوقعوا دي زانكونفينيون نيفو ديال البيطون سوا دي فيسير سوا هذا اللي كيأثروا على لا ريزيستانس ديال البيطون ابري. هذا من ناحيه كما قلنا كاين نورمالمون يعني كنشوفوا كنتاكدوا من لا طومبيراتور ديال البيطون ايلفيس كي نو ديباس با لي 30 سيلسيوس ديالنا، وكنديروا واحد ليسي بور لا بلاستيسيتي ديال البيطون. هاد ليسي كيدار افيك لو كون دابرام اللي بار افيسمون
لافيسمون هو كيفاش كيدار. كاين هو نورمالمون كنشدو واحد العينه ديال البيطون، كيكون واحد لو كون دابرام، واحد لو كون كنديرو فيه هذاك البيطون، ونورمالمون هو راه كاين واحد الباطون اللي كيبقى هذاك لوفري كيبقى يضرب به واحد لو نومبر ديال سميتو باش بور لو سيراج ديال البيطون. سينو راه في لو شونسي كيديروا واحد كيستعملوا لي كوي ديال الفيبرور. هذيك الساعه كتكون لي كوي رقيقه بزاف، ما كتكونش هذا كيفيبريو بها. ابري ملي كيعمر هذاك لو كون كيسير فاسيه من الفوق ها، وكيكون هذاك لو نيفو سوبيريور هو لو نيفو زيرو، كيحيد لو كون ديالو هذاك لو تكنيسيان ولا لوفري ملي كيحيدو كيوقع ان افيسمون ديال لو بيطون كيهبط. حنا ملي كيهبط البيطون كنعاودو نعبرو عاوتاني من النيفو سوبيريور ديال لو بيطون ابري افيسمون، وكنشوفوا هذاك لو دلتا اش لا ديفيرونس دو نيفو ما بين لو نيفو زيرو اللي كنا عبرنا الاول ولو نيفو 1 ولا هذا اللي من بعد. كنشوفوا هذاك لا ديفيرونس دو نيفو هي اللي كتعطينا لا ناتور ديال لا بلاستيسيتي ديال البيطون. نورمالمون راه كاين 4 ديال لي تيب ديال البيطون بالنسبه لسميتو. الا كان عندنا داك لا ديفيرونس دو نيفو ما بين 0 حتى 4 اونتر 0 و 4 كنقولوا هذاك سي ان بيطون فيرم، يعني ناقص في الماء ولا بلاستيسيتي ديالو ناقصه، سي ان بيطون فيرم. الا كانت عندنا ما بين 5 و 10 و بيطون هذاك سي ان بيطون اللي كنقولوا سي ان بيطون بلاستيك. وهذا هو البيطون غالبا اونتر 5 و 9 هو اللي كيتستعمل يعني في الباتيمون بالنسبه لي بوطو ولا سميتو لي زوفراج اللي كيكونوا ديال سميتو. الا كان عندنا اونتر 10 و 15 كنقولوا سي ان بيطون كي تري بلاستيك اللي كتكون يعني لا بلاستيسيتي ديالو طالعه. وإلا كان او دولا دو 15 يعني 15 16 17 حتى الفوق هذاك كيتسمى سي ان بيطون فلويد. بيطون فلويد يعني كيكون جاري بزاف يعني هذاك. وهذاك نورمالمون كيتستعمل في دي زوفراج اللي كيكون فيهم مثلا لو كوفراج سيغي، كيكونوا لي زارماسيل عاوتاني سيغي بزاف وداك الشيء. هو نورمالمون ما خصش يكون الماء بزاف او ليو دو لو. هذيك لا فلويديتي ديال البيطون نقدروا نستعملوها بالاضافه ديال مواد اخرى دي زادجيفون باش كومسا كتكون هذيك لا ريزيستونس البيطون ديالنا مزيانه. حيت كما شرنا المره اللي فاتت انه شحال ما كان الماء كثير في البيطون شحال ما كتكون لا ريزيستونس ديالو كتكون فيبل. سكيفي هذاك لو رابور ديال او سي ار سي كما قلنا ما كيكونش مزيان فهمتيني. نورمالمون العلاقه الماء عنده علاقه بالسيما، كاين واحد لو رابور ما بين لو والسيما كيتسمى لو رابور. دابا هضرنا على لا بلاستيسيتي ديال البيطون، وهضرنا على لي زيسي اللي كيداروا على البيطون، يعني لو مومون ديال كولاج ان بيطون فري. يعني دابا خدينا لو سلامب، خدينا لا طومبيراتور، خدينا لو سلامب ديالنا لو بيطون مزيان. باسكو في لو مومون ديال الكولاج كيكونوا عندنا واحد لي سيلندر كيكونوا نورمالمون سير لو شونسي. لو تكنيسيان ديال لابوراتوار هذيك الساعه خصو يعمر نورمالمون في الغالب كيكونوا 9 سيلندر. علاش؟ باش كان اونتر 9 في 12 باش كنعمروا هذوك لي سيلندر ديالنا. باش من بعد كنديروا عليهم لي كرازمون. لي زيكرازمون كما قلنا راه نورمالمون كيديروا دي زيكرازمون بور انفورماسيون. الا بغينا هذا كنديرهم لي زيكرازمون اللي كيعطيونا لا ريزيستونس يعني نومينال ديال البيطون راه كيديروا 28 جور. كيكونوا 3 زيبروفيت كيتهرسوا بور لا كومبريسيون و 3 زيبروفيت كيتهرسوا بور لا تراكسيون. ملي هذوك لي ريزيلطا ديال لي كرازمون ديال هذوك ثلاثه كنقسموا على ثلاثه. بحال دابا كيقدر تكون وحده طالعه شويه وحده هذا. حنا بور لا موين باش ما يكونش عندنا ان فوي سي كناخذوا لا موين ديال لي 3 زيكرازمون كنديفيزيو على ثلاثه وكومسا كتعطينا يعني لو ريزيلطا موين ديال سميتو سوا بور لا ريزيست سوا بور لا كومبريسيون سوا بور لا تراكسيون. وكيكون عندنا 3 سيلندر اللي كنخليهم اون ريزيرف هذوك بور لي كرازمون ديال على كومبريسيون 90 جور اللي كنخليهم حتى 90 يوم. كما قلنا لوطر فوا في حالة ما الا ما عطاوناش 28 جور مثلا كان الشك كان عطاونا ناقصين راه كنتسناو لي كرازمون ديال 90 جور بور لا كونفيرماسيون ديال لا فري ريزيستونس ديال البيطون. هذا من ناحيه. المهم هادو هما لي زيسي اللي كيداروا على البيطون افون كولاج. يعني كاين لي زيسي اللي كما قلنا كيداروا على لي غرانيلا و لي كومبوزون ديال البيطون.
وكاين لي زيسي اللي كيداروا بور سير لو بيتون فري كيما قلنا، يعني لا طومبيراتور، لافيسمون ولا لو سلامب ديالو، لا مانيابيليتي و الرومبليساج ديال لي زيبروفيت. وكاين لي زيسي اللي كيداروا يعني ابري ديرسيسمون اللي هما لي زيسي ديال لي زيسي ديكرازمون سوا لا كومبريسيون ولا لا تراكسيون بور سافوار لا ريزيستونس ديال البيتون. دابا سي بون كولينا لي بوطو ديالنا، هذا سي بون. ابري دابا خصنا ندوزو لهذا الدال، لا نديرو لو بلونشي ديالنا ولا لا دال ديالنا. كما شرحنا المره اللي فاتت راه كاين فرق ما بين البلونشي ولا دال. لا دال راه نورمال كتكون بكري كانوا كدير ان دال بلان، ما كيكونش فيها ولا ان كور كروه. هذاك كيدار كدير ان دال كتكون تقريبا فيها واحد 10 سنتيمتر في ليبيسور ديالها. دابا حاليا بور ايفيتي هذاك تو سكي نورمالمون، حيت لي بغوي فونيك، تو سكي فونيك وهذا راه هذاك كيداروا دي زوردي. هذوك لي زوردي هما نورمال سون دي زيزولون، سي ان ايزولون اللي الا كان عندك مثلا الجار فوق منك وكانت تقرقيب ولا داكشي، هذاك الدور ديال لي زوردي اللي كيداروا او نيفو ديال البلونشي هو انه كيمينيميزيو هذاك الصداع. وهذا فهمتي سي ايزولون فونيك كيتسمى ايزولاسيون فونيك. كنديروا لو كوفراج، قبل ما نديروا الكوفراج ديالنا كما قلنا لطخ فوا كندوزو نورمالمون واحد لو تراساج او نيفو ديال لي بوطو، ولا في حالة ما الا بنينا حتى هذاك الحيط اللي كيدوز في بور لي فاساد. كاين اللي كيدوز الحيط ديال الفاساد كاين اللي هو الاول. كندوزو بهذاك الكوردكس ديالنا سيرين هوتر اليد ديال كما قلنا المره اللي فاتت. كيكون نورمالمون كاين ان دابا ولا حاليا راه ولا كاين ان نيفو لازير، نيفو لازير اللي كيعطيك لوريزونتاليتي، كيدار كيتحط على سير ان تريبيي وكيعطيك سميتو، هو كيعطي ان لازير كيعطي هذاك سميتو كيبان لك كتراسي به. ولا الا ما كانش عندك ولا هذا كما قلنا لوطخ فوا كتستعمل الميزان الكاوتش، راه هو اللي كيدار تراديسيونيل في الشونتي. ملي كناخذوا النيفو ديالنا كنشوفوا شحال عندنا لا هوتور بارابور لا دال، صافي كنديروا لا مارك ديالنا بور هذا سوا بور لي بوتر ديالنا اللي غيكونوا في لو روطومبي ديالهم، سوا بور لو نيفو انفيريور ديال لا بوز ديال لي زوردي ديالنا. اون فوا كناخذوا لو نيفو ديك الساعه كنبداو في لا بوز ديال لو كوفراج ديالنا اليد ديال لي شافوداج ولا لي زيتايمون. و اون هو كيكون عندنا نورمالمون لي مادريي سميتو باش اللي كيروبوزي عليهم سميتو لو كوفراج ديالنا. صافي اون فوا كنحطوا الكوفراج ديالنا ديك الساعه كنبداو في لابوز ديالنا. لي بوترير راه سو سون دي زيليمون بري فابريكي اون بيتون ارمي، هما اللي كيروبوزيو عليهم لي زوردي. هادو هما لي بوترير. كيكون دابا كيكون البوتريل كيكون ليسباسمون تقريبا ديال واحد 50 سنتيم ما بين الوحده والوحده، وهذيك ليسباسمون كيكون واحد لي نيرفير في هذاك لي زوردي كيروبوزي، هو اللي كيروبوزي فوق سميتو. المهم انا كنوعدكم ان شاء الله كاع هذا الشيء اللي هضرنا عليه غادي نديروا ليه غنديروا واحد لا فيديو يعني سير شونتي اللي كتاكسبليكي. يعني حيت دابا لا تيوري بزاف الناس اللي قالوا لي بانه لو مومون اللي كتبقى تعاود لنا تيوريكمون بحال هكا داكشي راه حنا كاين شي حوايج ما كنفهموهمش، ولكن افيك ان فيديو ولا دي فوتو سا سوري بلي سينيفيكاتيف. وهذا الشيء ان شاء الله غادي نديرو من بعد غادي سميتو. المهم كما قلنا كنحطوا لي زوردي ديالنا، كنحطوا بلي بوتريل. ملي كنحطوهم ابري كندوزو لي شينا كنبوزيو الفيراياج ديال لي بوتر اللي عندنا، وكنحطوا وكنديروا لي بار دو رونفور اللي كيكونوا نورمالمون فوق لي بوتر وكيجوانيو ما بين لي دو كوتي ديال لي بلونشي. صافي اون فوا سي فيني كنساليو هذا كنديروا لو تريسودي ديالنا كنحطوه صافي سي بون. هذيك الساعه كيجي لانجينيور كيدير لا ريسيبسيون ديال لو فيراياج بيان سير، وكيشوف يعني اسكو لا بوز ديال الفيراياج اسكو لي بارفيت بارابور البلان دو فيراياج ولا لا. سي بون. هذيك الساعه صافي راه كنديروا لو كوفراج ديالنا يعني او نيفو ديال لي زالونتور ديال كيسميوه الكوفراج ديال الحصور. كيقول لك هذاك اللي كيحبس لينا البيطون باش ما يديبورديش. كيدوز
هذا كيداروا دي بانو نورمالمون، كيكونوا دي بانو اون مادري لي بلونش كيداروا صافي، كيطلعوا كيكونوا على لا هوتور ديالهم كتكون يعني على طالعين ديال لي زودي ديالنا تقريبا بواحد 5 حتى 6 سنتيم. سي جوست ليبيسور ديال هذيك لاكوش اللي غتكون عندنا ديال البيطون اللي غيكون فوق لو كور كرو، هذاك لي زودي ديالنا. بيان سير 5 سنتيم راه كاين اللي كتبان لي ضعيفه، ولكن راه هو راه ما بين هذوك لي زوردي كاين دي نيرفير اللي كيعمروا بالبيطون، سكيفي هما اللي كيرونفورسيو، يعني كيرونفورسيو مزيان لا دار ديالنا هذا باش حيت كاين شي واحد شحال ما كيبقى عندنا ديك راه 5 سنتيم راه قليله. هي 5 سنتيم الا دارت بوحدها سي فري راه قليله، ولكن الا خديتي 5 سنتيم بليس ليبيسور ديال اللي كتكون زايده ديال هذاك لا نيرفير، راه تقدر تمشي عندك تماك حتى لواحد، كاين عندك 5 بليس تقريبا عندك واحد 10 سنتيم، راه كتمشي حتى ل 15 سنتيم في هذوك سميتو. هذا من لا بليس كاين تقريبا كتكون كتمشي حتى شي 5 بليس تقريبا حتى شي 20 سنتيمتر، حتى شي 20 سنتيمتر. هذا من ناحيه. دابا سي بون وجدنا لو كوفراج ديالنا الفراياج موجود صافي. ابري دابا قبل ما ندوزو لا بارتي ديال الكولاج نورمالمون خص يجي ليليكتريسيان وكيدوز هذاك لوتيباج ديالو سويفون لانستالاسيون اللي عنده ديال الكتريك. دابا لي زون مثلا اللي غيكون فيهم هادو لي لامب ولا هذا راه كياخذ لي زاكس ديالو كيتقب في هذاك الوردي وكيدوز لو تيباج ديالو بحال دين تيل فاصون انه خصو كاع داك لو تيباج كامل كيجمعوا في واحد البلاصه، كيدوزوا لواحد البلاصه باش يهبطوا جيست لو كوفري الكتريك اللي من بعد اللي غيكونوا فيه البلاصه ديال اللي كيتحكموا من اللي فيها لي ديجونكتور فيها كيدوزها. اون فوا كيدوز هذا الالكتريسيان هذيك الساعه راه كنوصلوا لا فاز ديال الكولاج ديال البيطون اون في ابل هذا لا سونترال ا بيطون اللي كتليفري لنا البيطون. نورمالمون راه كنستعملوا لا بومب ا بيطون. هذيك لا بومب راه هي كتعاون في الانجيكسيون، كيدار فيها البيطون وهي كتانجيكتي البيطون وكيكون صافي كوم سا كيدار لو كولاج. وهذا يعني خص دابا العمال اللي يكونوا خدامين راه خص كيدير واحد لي بوند باش كيحدد لوريزونتاليتي ديالو وكيحدد بهم ليبيسور اللي غتكولا. وهذوك ملي كيعمر اونطخ لي بوند كتكون عنده واحد لا ريغل هي باش كيقاد وكيضامي. ولو البلايص اللي فيهم هذوك لي بوتر اللي كنسميو حنا الفندوات، هذيك الساعه هذوك البلايص راه نورمالمون راه خص يستعمل لو فيبرور. ملي كيتكولا البيطون خصو يتفيبرا مزيان باش لو مومون ديال الديكوفراج ما يوقعوش لنا دي سيغريغاسيون اون ميم طون باش بور اسيري ان بون سيغاج ديال لو بيطون. كوم سا كتكون عندنا كيكون البيطون ديالنا مزيان، حيت هو داك لو فيد اللي كيكون في البيطون راه كيخلق مشكل. شحال ما كان لو فيد في البيطون شحال ما كيكون سيسيبتيبل انه يوقع ليه يتهرس ولا فهمتيني لي زيفور تراكسيون كيأثروا عليه بزاف. هذا من ناحيه. دابا سالينا الكولاج وهذا ديالنا صافي. نورمالمون راه لو لوندومان صافي خص يدار كنجيبو سوا كنرشو الشونتي عادي راه كنرشو بالماء، ولا بور اسيري اون بون بروتيكسيون ديال البيطون كونتر لي زيفي دو سولاي. وهذا هذا سميتو كيدار واحد البرودوي كير سان برودوي اللي كيتباع ستانا جيفون اللي كيطرش له الفوق كيغاردي لينا انه كتبقى ديك انه البيطون ديالنا ما كيتعرضش لا شالور بزاف. هذا سميتو كوم سا كتكون هيك ليدغاتاسيون ديال دي فاصون اللي كتكون فابل فهمتي، كتبقى غادا بشويه فهمتي كوم سا. حيت سينو الا لاحظتوا البيطون الا تكولا في لو طون شو وكانت الحراره بزاف وما طرش هذا من بعد كتلاحظ بانه كيكونوا دي فيسير او نيفو ديال البيطون. ودوك لي فيسير راه هما هذاك كينتجوا على ديك ليفابوراسيون ديال هذاك لوط كاشاج اللي كيكون كيمشي بواحد الطريقه اللي كتكون يعني سريعه بزاف كيخليو لينا هذوك لي فيسير اللي كيبقاو لانتيريور. وهذا ما نورمالمون سي با بون سي موفي بور لو بيطون. داكشي علاش قلنا بان البيطون ما خصش يكون فيه الماء بزاف باش ما يبقاوش عندنا لي فيد بزاف في البيطون كوم سا لا ريزيستانس ديالو ما تشيتيش. يعني هذا من ناحيه. دابا راه يعني بور هاد لا سيونس هضرنا على يعني لي طرافو
بالنسبه يعني طرافو اون سيريليفاسيون، بالنسبه لي بوطو هذا لو كولاج ديال لي بوطو ولا دار سميتو. ابري بور لو راه خص كيداروا دي زيسي بور سا بور لو ديكوفراج باش نعرفوا يعني لا ستابيليتي ديال في الغالب. دابا في لو شونسي كيديكوفريو هذاك لي بانو اللي كيكونوا الوسط، ولكن بالنسبه لي بوتر كيخليو لي زابي حيت هما اللي كيكونوا هازين تما. في الغالب في الديكوفراج راه كيدار على نورمالمون بالنسبه هذا اللي داخل راه كيداروا على 15 جور، الاخرين راه كيخليهم نورمالمون كتبقى حتى 28 جور حتى كيشد لو بيتون يشد لا ريزيستونس ديالو مزيان. سي الحلقه ديالنا اليوم باش ما يكونش لا سيونس طويله بزاف، نكتفيو بهذا القدر والى اللقاء في الحلقه المقبله ان شاء الله. بالنسبه للاخوان كما كنقولوا ديما الجدد ديال الله التحقوا بنا، المرجو انهم يديروا الاشتراك ديالهم ويضغطوا على زر الاعجاب، وما نكراش زعما الى دار لو بارطاج ديال القناه هذه باش كومسا انه يعني بزاف ديال الناس انهم يتابعونا ويتابعوا هاد الحلقات ديالنا، وكومسا تكون استفاده عامه للجميع. وإلا عندكم شي ملاحظات في هذه ديروا لنا في لي كومونتير ديالكم، والى اللقاء في الحلقه القادمه ان شاء الله. مع السلامه.